الله شرطت أنا صانع الساعات، أنا صانع الساعات أصنعها، ولكن دائما ما كنت أعمى. الكل يرآها ولكن لا أراها، الكل يرآها ولكن لا أراها. دائما أستيقظن في الساعة الأولى من الليل الظلام، فلا أرى أحدا معي حتى يؤنسني، ولا أجدن أية مطعم أو قهوة. أنا عملة لا يعملون بمثلها، أنا عملة لا يعملون بمثلها في هذه الأيام، إلا أنها من 1000 عام سكتي. أنا كنت صناع الطرابيش القديمة منذ قرن أو 2، وكنت صناعا سيوفا ماهرا، لكنها ماتت فماتت صنعتي. وزرافة بيضاء قد قتلت على أيدي الذين رأوا محاسنها مساوئهم، وأن بقتلها عمدا مكاسبهم، ولكن الزرافة هذه انقرضت، فكانت تلك آخر قطعة من نوعها. والله كانت تلك آخر قطعتي. وقصيدة كانت معلقة على الأستار قد قتلت على أيدي النحاة لكثرة الإعراب، ثم رواية قتلت هي الأخرى على أيدي الرواة. وكنت أغنية يغنيها الجميع في الصباح وفي المساء، ونكتة قد باختي: يا صانع الساعات لا تحزن، يا صانع الساعات لا تحزن لأنك لا ترى، لا تبكي ثانية، فلم تك يا صديقي وحدك الأعمى، ولكني أخذت بغير قصد ساعة كانت على الكرسي ليست ساعتي، وتركت عندك دون قصد ساعتي. شكرا.